يا فلسطين. يا جماعة والله العظيم والله العظيم لنعمرها، والله لو حنبدأ بحجر حجر رغم كل هالدمار هذا، اقسم بالله العلي العظيم لنعمرها، والله حجر حجر، اقسم بالله العلي العظيم، اقسم بالله لنعمرها ولا ترجع احلى من الاول. غزة غزة يا جماعة الخير، اقسم بالله عقد ما صبرت ربنا ليقلب لنا اياها جنة باذن الله يا رب، باذن الله.